متابعينا ومشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا فيكم في حلقه جديده من سلسله اتقان الاصوات في اللغه الانجليزيه. معكم مستر هاشم الشرفه من قناه انجلش وذ ATG. تكلمنا في الحلقه السابقه عن الفروقات بين الاكسنت والدايلكت، بتمنى تكونوا مارستوا المعلومات اللي احنا تكلمنا عنها واتاكدتوا انكم فهمتوها. اليوم ان شاء الله في حلقه جديده حنتكلم عن انواع الاصوات في اللغه الانجليزيه. تابعونا في هذه التفاصيل بعد الفاصل. عزيزي المشاهد، مشوار ال1000 ميل بيبدأ بخطوة، يلا نبدأ. أهلا وسهلا فيكم متابعينا من جديد. زي ما قلنا قبل الفاصل حنتكلم عن أنواع الأصوات في اللغة الإنجليزية. الأصوات في اللغة الإنجليزية عندنا على عدة أنواع. في عندي أنا الأصوات الساكنة، في عندي الأصوات المتحركة. الأصوات المتحركة قصيرة وطويلة، وفي عندي الأصوات المتحركة المركبة. النوع الأول عندي اللي هي الأصوات الساكنة، طبعا عددها زي ما احنا شايفين في الصورة 24 صوت ساكن. السؤال اللي بيطرح نفسه، ليش احنا سميناها الاصوات الساكنه؟ قال لي لانه بيكون في عندي اغلاق كلي او جزئي للسبيل الصوتي اثناء نطق هذه الاصوات. اما النوع الثاني هي الاصوات المتحركه. الاصوات المتحركه عددها 12 صوت. انا ليش سميتها الاصوات المتحركه؟ لانه بيكون عندي السبيل الصوتي مفتوح تماما اثناء نطق هذه الاصوات. الاصوات المتحركه على نوعين. في عندي انا 7 اصوات قصيره، وفي عندي 7 أصوات متحركة طويلة. بالنسبة للنوع الثالث هي الأصوات المتحركة المركبة، عددها 8 أصوات. ليش سميتها متحركة مركبة؟ من اسمها. مركبة يعني تتكون من صوتين. بمسك صوت متحرك واحد وواحد، الاثنين توجذر مع بعض بيعطوني صوت جديد، وعدد هذه الأصوات اللي هو 8 أصوات. نلخص اللي حكيناه من جديد. الأصوات في اللغة الإنجليزية على 3 أنواع: الأصوات الساكنة 24 صوت، الأصوات المتحركة سواء كانت قصيرة أو طويلة عددها 5 و7 12 صوت، الأصوات المتحركة المركبة عددها 8 أصوات. بتمنى تكونوا استفدتوا من حلقتنا لهذا اليوم. حاولوا تبحثوا عن معلومات أكثر بالنسبة لأنواع الأصوات، وما تنسوا إنه إحنا بعد ما ندور على هذه المعلومات نحاول نحصي الأعداد ونتأكد من إنها صحيحة. بتمنى تكونوا استفدتوا من حلقتنا هذا اليوم. نلتقي إن شاء الله في الحلقة القادمة مع الأصوات الساكنة. حنمسك صوت نتدرب عليهم بشكل عملي. شكرا لمتابعتكم وإلى اللقاء. عزيزي المشاهد، مشوار ال1000 ميل بيبدأ بخطوة، يلا نبدأ.